أصبحت الصحة العقلية في السنوات الأخيرة من أكثر الأشياء طلبًا، بينما لم يسمع أجدادنا قط عن أشياء مثل القلق الاجتماعي أو اضطراب ما بعد الصدمة. لقد قطعنا شوطًا طويلًا في الطب وأصبحنا الآن أكثر وعيًا بصحتنا النفسية، ولكن غالبًا ما يتم تجاهل معظم الاضطرابات وحتى التقليل من شأنها، والاضطرابات ثنائية القطب هي واحدة من تلك الاضطرابات. ربما تكون قد سمعت عن اضطراب ثنائي القطب ولديك فكرة غامضة عن أعراضه بسبب التمثيل الضعيف له في البرامج التلفزيونية المختلفة ووسائل الإعلام وغيرها. الاضطراب ثنائي القطب يساء فهمه إلى حد ما من قبل عامة الناس، ونتيجة لذلك لا يعرف الكثير عن هذا الاضطراب. إذن ما هو بالضبط اضطراب ثنائي القطب، أو ما يسمى أيضا بالاكتئاب الهوسي؟ ولماذا سمي بثنائي القطب؟ الاضطراب ثنائي القطب هو اضطراب نفسي يحدث على شكل نوبات، ولهذا سمي بثنائي القطب لأن له قطبان، الهوس والكآبة. حالة تؤدي إلى انخفاض وتقلبات خارجية من حيث الحالة المزاجية، يشار إلى هذه التقلبات المزاجية بالاكتئاب والهوس. تشمل فترات الهوس الشعور بالنشوة المفرطة، الأرق والتهيج، تسابق الكلام والأفكار، كميات كبيرة من الطاقة، قلة التركيز، زيادة الدافع الجنسي، السلوك العدواني أو الخطير، الإنفاق المفرط، وتعاطي المخدرات أو الكحول. ثم يعود الإنسان إلى طبيعته، وبعد فترة تأتيه نوبة من الكآبة مثل ضيقة الصدر، الحزن، وانعدام الشهية. وهنا نعلم أن هؤلاء الناس لديهم نوبات متكررة، إما الهوس وإما الكآبة. مع اضطراب ثنائي القطب غالبا ما تستمر فترات الاكتئاب لمدة 6 أشهر في المتوسط، على الرغم من أنها قد تستمر لفترة أطول. نوبات الهوس تستمر لفترة زمنية أقصر نسبيا، من أسبوعين إلى 5 أشهر. قد يعاني الأشخاص المصابون باضطراب ثنائي القطب أيضا من أوهام مثل سماع أصوات ليست موجودة حقيقة. يختلف سبب الاضطراب بشكل كبير من وراثي إلى بيئي، إلى أنه ينتشر هذا المرض في العائلة، ومع ذلك لم يتم العثور على جين واحد مسؤول عن كونه السبب في الانتشار، وتم اقتراح عدم التوازن الكيميائي كسبب له. لكن يعتقد الكثيرون أن الإجهاد أو الإرهاق هو السبب الرئيسي لاضطراب ثنائي القطب، وتشمل مواقف الإساءة الجسدية أو الجنسية أو العاطفية، وفاة أحد الأحباء أو انهيار العلاقات. يمكن أن تؤدي الأدوية أيضا مثل مضادات الاكتئاب أيضا إلى إثارة الهوس. ينتحر 1 من كل 5 مرضى يعانون من اضطراب ثنائي القطب، وهذا هو السبب في أنه من المهم رفع مستوى الوعي بين الناس وخاصة المراهقين. ربما يعيش الكثير منهم مع اضطراب ثنائي القطب ولا يعرفون ذلك حتى. نتيجة لذلك يلجأ الناس إلى إيذاء أنفسهم أو تعاطي المخدرات لأنهم يرونه كمتنفس لآلامهم. يقترح أن بعض المصابين بالاكتئاب الهوسي قد يكونون في الواقع يعانون من البداية المبكرة لاضطراب ثنائي القطب، وأن 20% من الأفراد المصابين بالاكتئاب الشديد قد أصيبوا باضطرابات ثنائية القطب أيضا. هذا المرض أصاب بعض العظماء من عظماء العالم مثل نابليون بونابرت، فكانوا يسمونه بالبطل المغوار. فكان عنده نوبة من الهوس فيقود الجنود، ثم تأتيه بعدها نوبة من الكآبة فيعطي راحة للجنود حينها، وكان يسميها الجرو الأسود حينها. فكانت نوبات من المرض لكنه كان يديرها بكل ذكاء ودهاء. هل تعرف أي شخص يعاني من هذا الاضطراب؟ إذا وجدت هذا الفيديو مفيدا فلا تنسى مشاركته مع شخص قد يستفيد منه. قم بالإعجاب والاشتراك في قناة سيسوبسيك لمشاهدة المزيد من مقاطع الفيديو الخاصة بالصحة النفسية. السلام عليكم.